السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيكم يا جماعة؟ عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير. هنعمل مع بعض النهاردة ان شاء الله بإذن الله تورتاية اقل الامكانيات، ولو ما عندكيش ادوات خالص خالص في مطبخك، ادوات التورتة، ما عندكيش شوكولاتات، ما عندكيش حاجات من الغالية دي، ممكن تعملي تورتاية وتزينيها بأبسط تكاليف وبتطلع جميلة جدا. وكل ما تبسطي في التزويق بتاع التورتة بتطلع رقيقة كده وشكلها حلو وطعمها احلى ان شاء الله. يعني هنعملها مع بعض خطوة بخطوة، وهتشوفي فيديو حاجات كده ممكن تقابلك وانتي بتعمليها، وهتشوفي هنعالجها ازاي ان شاء الله.